والواحد ما عادش عنده لا الاعصاب ولا الصبر مش ينجم يصبر على اللي قاعد صاير في الجامعة هذيا المتحيله الكاذبة اللي معناها كل مرة تضحك علينا، والحال كما هو عليه والكذا، ويجيبوا اللي يحبوا عليه ويعملوا اللي يحبوا عليه، والشعب يتبع ومبهم ما هو فاهم حتى شيء. خويا، انا نطالب بالاستقالة بعد كاس العالم. مو توا ça y est engagés هما في بلاد اخرى، يكملوا يروحوا. حتى واحد ما عادش حاب نراو وجهه انا في ال fédération من الناس اللي كانت تخدم قبل، وحتى الناس اللي باش تجي. يلزم الشعب التونسي يقف، ويلزم السلطة زاده تقف، يلزم السلطات تقف. الناس معناتها في اعلى هرم في السلطة يلزمها تقف للشيء هذا والتسيب هذا والاجرام في حق الكره التونسية والرياضة التونسيه، من sport individuel لل collectif. راهو ها coupe du monde مازال باش يلعب، وهذا باش نحكيوه الكلام هذا، خاطر فضيحة صارت اليوم وباش نزيدوا نتفضحوا اكثر. d'accord؟ ان شاء الله ما نخسروش 9 بشيء و6 و14. هو راهو الخوف الاكبر من اللي جاي بصراحه، معناها بعد الماتش تاع اليوم. انا انسان راني نحكي هكاك بانفعال، خاطر يا خويا بالرسمي راهم كثروا على ما وصاهم. فما ناس يلزمها تندثر من الكره التونسية.